حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. هذا الحق الذي اهتم به النبي عليه الصلاة والسلام ذلكم الاهتمام، حيث وجه السؤال إلى صحابي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ هذا السؤال إنما ورد بهذه الصيغة، هذا التعليم إنما ورد بهذه الصيغة ليثير النبي صلى الله عليه وسلم انتباه ذلك الصحابي لما يقول ولما يلقى إليه، وذلك دليل على أهمية هذا الحق. قال الصحابي: الله ورسوله أعلم. ثم بين رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق الله على عبادي أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. هذا حق لازم، من ضيع هذا الحق أو صرف هذا الحق لغير الله فهو ظالم، الظلم الأكبر الشرك بالله. وهل تدري ما حق العباد على الله؟ حق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا، ولكنه حق تفضل وإحسان ورحمة من الله. العباد لا يوجبون على الله حقا، وحق العباد على الله ليس بحق لازم، بل حق تفضل وإحسان. هكذا اهتم النبي عليه الصلاة والسلام ووجه ذلكم السؤال بكل عناية إلى ذلكم الصحابي.